السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نبداو بأول cours عندنا في les suites numériques على الموقع www.exomaroc.com. Alors غنشوفوا la définition ديال les suites. Les suites بكل سهولة وهي متتالية، يعني شي حاجة متابعة. Exemple، عندنا exemple 1 2 3 4 5 وحنا ماشيين حتى ال n. هذه كتسمى suite. علاش suite؟ لأنها متابعة بواحد la raison كيبقى fixe. هاد la raison هذا هو شكون؟ هو plus 1. كما كنشوفوا من واحد لجوج plus 1، من جوج لثلاثة plus 1، من ثلاثة لأربعة plus 1. هذا كيبقى fixe، كيتسمى la raison. يقدر يكون plus، يقدر يكون moins، يقدر يكون الضرب. صافي. Alors exemple اخر بحال قلنا جوج 4 6 8 et cetera. Alors هادي suite. علاش؟ لان عندها واحد la raison. كما كنشوفوا الفرق ما بيننا هو plus 2 plus 2 plus 2 et cetera. صافي، حيت كيكون هاد la raison fixe كنتسمى suite. اما كان كانت عندنا هنا عطاونا exemple 7، alors هادي ماشي suite. Suite وهو كيكون عندها واحد la raison fixe، يقدر يكون مجموع، يقدر يكون ناقص، يقدر يكون حتى الضرب. Alors exemple بحال الضرب، بحال قلنا 2، نقولوا حنا fois 2 يعني تعطينا 4، 8 et cetera وحنا ماشيين. يعني هذه كتسمى suite. يعني شكون هو la raison؟ هو fois 2 fois 2. هذا هو la raison. هاد la raison هذا كيكون ديما fixe. الا كان عندنا هاد la raison هذا كان عندنا ال plus ولا ال moins كتسمى suite arithmétique. اما الا كان عندنا الضرب كتسمى suite سميت suite géométrique. هادشي غادي نشوفوه في ال partie الجايين، الانواع ديال les suites numériques. عندنا جوج انواع، arithmétique et géométrique. شكون هي arithmétique؟ هي اللي كيكون عندها هاد la raison هذا plus. اما géométrique هي بحال هذه كيكون عندها la raison ديالها هو الضرب. Alors حتى التعريف ديالو. Alors نشوفوا الكتابة كي كتكتب les suites. Les suites عندها جوج définitions كي كتكتب c'est simplement. كاين définition الاولى وهو explicite، هو كيكون E n en fonction de n. Exemple، انا نعطيو exemple c'est simple. Alors هنا كيكون عندنا E n égale exemple بحال قلنا 5 E n plus، لا عفوا، en fonction de n 5 n n moins 7 بحال هكا. هذه كتسمى définition ديال explicite، كتكتب على شكل E n en fonction de n، يعني كتكتب E n بدلالة n. هاد n هذا ديما هنا ما كتبتوش، هنا n كيكون appartient à N n. صافي، ديما كيكون appartient à N ولا appartient à N étoile على حساب ال prof شنو خدام عندك. المجموعة N شكون هي؟ ندير واحد ال rappel. المجموعة N هي من 0 1 2 L plus حتى plus حتى plus l'infini. صافي. Alors والمجموعة N étoile هي نفس هذه، كنحيدو الصفر، يعني كنبداو من 1 2 3 4 et cetera. C'est bien. Alors خاصنا نفهموها مزيان، يعني خاصها تكون هاد n en fonction de n. شي مرة كيعطيك N étoile. Alors الا كان كيتسمى عفوا، عندنا هنايا exemple E n، ها هي E n explicite كتكتب en fonction de n. كاين النوع الثاني وهو par la récurrence، كيكون عندنا E n plus 1 en fonction de E n، يعني كتكون E n plus 1 égale حاجتي 5 E n plus 6 على 7 E n. Exemple، يعني كتكون E n plus 1 en fonction de E n، كتسمى par la récurrence. C'est simplement هما الكتابات اللي كنعرفو، جوج كتابات بساط. C'est simplement تقدر تكون E n en fonction de V n en suite اخرى. صافي، تقدر تكون كتابه بحال هكا، تقدر تكون كتابه ديال E n واحد ال suite كتساوي لنا 5 V n بحال هكا، 5 V n زائد 1، يعني suite en fonction suite 3. صافي، تقدر تكون بحال هاد الكتابة. هادشي نطرقوا له ان شاء الله في البكالوريوس ان شاء الله. Alors نشوفوا نمحيو هادشي. Alors نبداو التعريف ديالنا. اشنو قلنا؟ قلنا ان les suites وهي كتكون واحد suite، يعني كتكون بحال هكا suite متتابعه، يعني كتكون شي حاجة متتابعة، U 0 U 1 U 2 U 3 U 4 U 5. صافي، c'est bien. تبع معايا. الا قال لك هنا pour tout n appartenant à N، يعني المجموعة N. شكون هي المجموعة N؟ من 0 1 2 حتى l'infini. صافي، يعني ان le premier terme ديال هذا هو الصفر، يعني كاينه U 0 كاينه. C'est bien. كتكون U 0 U 0 U 1 U 2 U 3. ولكن الا عطاك Un كتنتمي ل N étoile، يعني المجموعة ديال هذه شكون هي؟ هي 1 2 3 4. شكون هي premier terme ديال هذا؟ هو هذا الاول. شكون هو premier terme ديال N étoile؟ هو هذا، يعني U 1. يعني هاد U 0 ما كتكونش عندنا. كنبداو ب U 1، وهاد U 1 هو اللي كيتسمى la première terme، صافي. وكنبقاو نكالكولي نحسبوه. Alors غنشوفو كيفاش كنحسبو هاد بالنسبة ل l'exemple ولا في l'exemple جوج، كيفاش كنحسبو U 1، U 2، U 3 et cetera et U l'infini. Alors غنمحيو هادشي. Alors غنعطيو واحد l'exemple بسيط باش نفهمو مزيان، شي حاجة بسيطه. Alors نقولو حنا نشوفو الكتابة الاولى، كنقولو ان Un شنو كتساوي لنا؟ جوج n plus 1، exemple، صافي. الا عطاك هاد الكتابة explicitée، هادي ما كتحتاج يعطيك شي حاجة اخرى، كيعطيك غير هادي، صافي، انت كتحسبها بوحدك، ما يعطيكش شي les données اخرين، ما يعطيكش ان U 0 كتساوي واحد القيمة ولا U 1 كتساوي هاد القيمه، صافي. نقولوا حنا عطانا pour tout n appartient à N، يعني نقدروا نحسبوا U 0. قال calculer U 0، U 0، صافي. قال حسب لي U 0 égal اش كنلاحظوا هنا؟ شكون اللي تبدل ما بين Un و 0؟ هو n. n بدلناها بال zéro، يعني فيما لقيتي هنا n كتعوضها بال zéro، يعني كنكتبو جوج اللي عندنا هنايا fois شحال؟ fois n. n شحال قلنا؟ هي صفر، fois صفر plus un. zéro fois deux هي صفر، plus un هي un، يعني U zéro égal un، صافي. الا بغينا نحسبو U 3، U 3 نقدروا اننا نخطيو، نقدروا نحسبوا U 3 بلا ما نحسبوا U 2. اما بالنسبة par la récurrence ضروري انك تحسب U 0، وكتستخدم U 0 باش تخدم U 1، وكتستخدم U 1 باش تخدم U 2، U 3، U 4. اما بالنسبة لهاد l'explication نقدروا اننا نحسبوا U 3 en directement، يعني شحال كتساوي لنا؟ الا جينا لهنا هي 2 fois n قلنا هي 3 plus 1، صافي. 2 fois 3 égale 6، 6 plus 1 هي 7، يعني U 3 égale 7. شي simplement كيفاش كنحسبوا U 0، U 1 بالنسبة لل définition الاول. définition جوج ضروري انه كيعطيك la première terme. قلنا ان la première terme، exemple بحال هادي كيعطيك la première terme. exemple نكتبو هنايا، كيكون عاطيك بحال هاد الكتابة هادي، c'est bien. كيعطيك la première terme U 0، U 0 الا كانت عندنا n appartient à N. اما الا كانت عندنا N étoile، la première terme هو U 1، صافي. راه عندنا جوج حاجات، اما كتكون U 0 ولا U 1، صافي. عندنا U 0 كيكون عاطيك في les données، في المعطيات. نقولوا حنا عطينا صفر باش يسهل علينا الحساب، صافي. Alors عاطيك Un plus 1 كتساوي لنا exemple 5 Un بحال هكا زائد واحد على ما نديرو، لا ما نديرو هكا 5 Un زائد واحد باش ما نطولوش علينا الحساب، نديرو هكا على جوج بحال هكا exemple، صافي، على جوج، صافي. Alors دابا قال لك calculer U 1، U 1. الا قال calculer U 1 égal، فين غنلقاو U 1؟ هيا نبداو من هنا. هاد n باش نعوضوه باش تعطينا 1، الا عوضنا n بواحد غتعطينا واحد زائد واحد تعطينا U 2. حنا بغينا U 1، باش نعوضو هاد n نعوضوه بالصفر. صفر زائد واحد، نحيو هنايا اشنو عندنا؟ عندنا Un plus 1، ياك؟ بلاصة هاد ال n هذا غنعوضوه بالصفر، zéro. الا عوضناه بالصفر عندنا صفر زائد واحد شحال تعطينا؟ U واحد، c'est bien. يعني هنا عوضنا n بالصفر، يعني هاد ال définition كاملة نعوضوها بالصفر. فيما شفنا n هنا عوضناها بالصفر، فيما شفنا n نعوضوها بالصفر. يعني عندنا خمسة U ها هي n نعوضوها بالصفر زائد واحد على جوج، صافي. هنا كما كنشوفوا ان عندنا U صفر، راه عندنا في les données كتساوي لنا صفر، يعني U واحد شحال كتساوي؟ هادي تعطينا خمسة فاش U تعطينا صفر plus un على جوج تعطينا واحد على جوج، c'est bien. الا بغينا نحسبو هنا U 3 direct ما يمكنش، خاصنا نحسبو U 2 عاد نحسبو U 3، فهمتي؟ Alors الا بغينا نحسبو U 2 خاصنا نخدمو U 1، ضروري نخدمو هاد واحد على جوج. كما كتشوفوا عندنا Un plus 1، شحال حنا بغينا؟ بغينا هنا تكون U 2، حنا بغينا نحسبو U 2، صافي. يعني هاد n هادي الا عوضناها بالصفر تعطينا U 1، الا عوضناها بالواحد، واحد زائد واحد c'est bien غتعطينا، الا عوضنا هادي بواحد غتعطينا U 2، صافي. يعني هنايا باش عوضنا n هنا بواحد. يعني فين ما لقينا n نعوضوها بواحد. عندنا 5 على U 1 زائد 1 على 2، ياك؟ قلنا ان ديما غنحتاجو هاد U 1، هاهي غنحطوها هنايا، يعني كتساوي لنا 5 fois 1 على 2 plus 1 الكل أس 2، صافي. وكنبقاو نحسبو هنايا هادي في هادي، صافي. هادشي كيبقى غير حساب plus 1 على 2، صافي. وكنبقاو نحسبو حتى نلقاو ال fonction ديالنا باش ما نطولوش وصافي. U 3 نفس الحالة، كتلقى U 2 وكتطبقها في U 3، صافي. C'est simplement، سهلة بزاف. احنا عرفنا كيفاش كنحسبو U 1، U 2، U 3، c'est bien. هادي بالنسبة par la récurrence. Alors دابا نشوفو ال partie اخرى، وهي فوقاش كنقولو واحد U n راه كرواسونت ولا décroissante ولا monotone. تبع معايا مزيان. كنعرفو ان U n croissante، croissante يعني تزايديه. Exemple، هذا هو المبيان، يعني انها تزايديه، ماشية وكتزاد. رسموها مزيان هكا، ماشية هكا وكتزاد، صافي. هذه كتسمى كرواسونت. يعني اش كنلاحظوا هنايا؟ نقولوا هذه هي U 0، U 0، هذه هي U 1، U 2، U 3، U 4، حتى حنا كنمشيو، صافي، حتى U n، U n، وهنا U n plus 1، نديرو حنا U n plus 1، صافي. كما كنشوفوا ان حيت كتكون كرواسونت كيكون U 1 كبير على U 2، U 2 كبير على U 1، et cetera، وكتكون U n plus 1 كبيرة على U n. اذا درنا الاسقاط هنا ولا هنا بحال بحال، كما كتشوفوا ديما كتكون عندنا U n plus 1 كبيرة على U n. داك الشيء اللي درنا هنا، U n plus 1 كبيرة على U n، كنقولوا انها croissante. Alors اذا كانت décroissante، décroissante، alors décroissante يعني تنازليه. Alors هذه décroissante، نبداو من هنا: U 0، U 1، U 2، U 3، et cetera، حتى U n، صافي. وهنايا U n plus 1. كما كنشوفوا، اما حيت كتكون décroissante، décroissante تنازليه، كيكون U 0 كبير على U 1، U 1 كيكون كبير على 2، U n كيكون كبير على U n plus 1، U n كيكون كبير على U n plus 1. باش كنقولوا décroissante، c'est simplement ساهله. فوقاش كنقولوا monotone؟ الا كانت كرواسونت ولا décroissante. دابا شفنا هادشي graphiquement، دابا نشوفوا كيفاش اننا نطبقوه في exemple باش اننا نفهمو مزيان. Alors دابا شفناه graphiquement، يعني خاصو يكون الا كانت كرواسونت يكون U n plus 1 كبيرة على U n، والا كانت décroissante خاصو يكون U n كبيرة على U n plus 1. Alors دابا نديرو exemple باش اننا نفهمو pratique. Alors هادشي، alors exemple، نقولو pour هكا pour U n اكبر من 1. Alors نقول حنا عطينا ال prof ان هادشي هاد U n اكبر من 1، نبينوها في الحصص الجاية ان شاء الله كيفاش كنبينوها par la récurrence، كيفاش كنبينو ان U n اكبر من 1. Alors pour U n اكبر من 1 وعطينا ان U n plus 1، نقولوا انها كتساوي 5 U n عامل على 2 U n plus 3، صافي. هادو هما les données كيكون عندنا، المعطيات اللي عندنا. عندنا U n اكبر من 1 قطعا، وعندنا U n plus 1 كتساوي 5 U n مقسومة على 2 U n plus 1. بغينا نشوفوا هادي واش كرواسونت ولا décroissante. C'est simplement، واش كنديرو؟ تبع معايا. كنديرو كما كنشوفو، كنديرو U n، U n، U n plus 1 ناقص U n، صافي. الا لقينا هذا positif، موجب، راه كرواسون. ها انت جبتي هاد U n هنا تعطيك U n plus 1 ناقص U n موجب، صافي. لقينا العكس هكا راه décroissante. ها هو، لقينا هكا راه décroissante، c'est simplement. الا جبنا هاد U n لهنايا غتعطينا décroissante. الله اكبر كيودن. Alors نكملو. Alors هادشي غادي نديرو ديما، كدير هكا، كدير U n plus 1 ناقص U n، ديما ديما، صافي. Alors هادشي غادي نديرو دابا، نديرو U n plus 1 ناقص U n، شحال كتساوي لنا U n plus 1؟ فين راها؟ ها هي في المعطيات، عطيها لنا 5 U n على 2 U n plus 1 ناقص U n، صافي. غادي نحاولوا ديما نوحدوا المقام، يعني اننا نوحدوا المقام باش ب2 U n زائد 3، يعني هذه كتبقى راه موحد لها المقام. هذه الا وحدنا لها المقام غتعطينا ناقص U n عامل على هادشي اللي تحت 2 U n زائد 3، c'est bien. Alors شحال كتساوي لنا؟ غنحاولوا اننا نحسبوا 5 U n ناقص. ديما هاد الناقص هذا حاول انك دير واحد القوس كبير، لان هنا فين كيغلطوا حيت غنشرو هذا في هذا شحال un في هذا، يعني تعطينا جوج un au carré، هذا في هذا تعطينا زائد 3 un. صافي نسدو القوس ديالنا، لتحت كيبقى كما هو un plus 3. Alors دابا الا حيدنا الاقواس وعندنا الناقص هنا كتبدل الاشاره، يعني هاد ال plus هادي كترجع moins. C'est bien. Alors دابا نشوفو شكون اللي يمكن تحسب، هو un 5 un ناقص 3 un هي جوج un، يعني تعطينا جوج un ناقص جوج un au carré. C'est bien. مقسوم على جوج un زائد 3. نحاول اش نديرو، نعملو باش بجوج un نعملو بها، يعني اش غتعطينا؟ غتعطينا جوج un، الا عملنا بها غتمشي لنا هنا تبقى لنا واحد ناقص، الا عملنا بجوج un غتبقى لنا un مقسومة على جوج un زائد 3. صافي كنعرفو ان un كبر من واحد، يعني ان جوج un positif موجبه، والتحت حتى هو جوج عندنا un موجبه في جوج موجبه زائد 3 يعني موجبه، يعني هاد ال partie كاملة موجبه. صافي غادي نشوفو هادي واحد ناقص un، شكون اللي كبيرة؟ un. بحال قلتي واحد ناقص un قلنا كبيرة على واحد، يعني بحال قلتي 6 exemple، ها عطينا ناقص 5، يعني هذا عطينا سهلين، فهمتي؟ لان un كبيرة من واحد، وحنا هنا واحد ناقص un، يعني هذا يعطينا سالب، هذا سالب وهذا موجب. صافي السالب في الموجب اش كيعطينا؟ سالب، donc هذا كله négatif. Donc الا كان négatif اشنو كنقولوا له؟ ان un est اش؟ ان un est décroissante، décroissante. C'est bien. صافي ديما كنديرو هكا، كنديرو un plus un ناقص un، وكنخدمو طاق طاق طاق، كنبقاو خدامين خدامين حتى كنلقاو هذا التعبير هذا، خاصنا نبينو هذا، كنلقاو un ناقص واحد كما شفنا هنا، واحد ناقص un ولا un ناقص واحد كما كتشوفو، وعاد وقفنا وقينا هذا positif هذا négatif. Donc هذا الشيء غنبقى نخدموه في التمارين ان شاء الله باش تفهموه مزيان، خدموا بزاف التمارين باش هادشي يبان لكم بسيط بزاف. Alors نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie مزيان. C'est simplement كدير un plus 1 plus 1 ناقص un، الا لقيتيها موجبه راه كرواسونت، لقيتيها سالبه راه décroissante، لقيتيها كما كنشوفوا كرواسونت ولا décroissante كتقول راه monotone، اما كرواسونت ولا décroissante كتسمى monotone. فوقاش كنقولوا strictement croissante؟ راه نسيت عليك، فوقاش كنقولوا strictement croissante؟ Strictement croissante الا كانت un اكبر قطعا من un plus 1 اكبر قطعا من un. Strictement décroissante يعني ان un plus 1 اصغر قطعا من un، حيت كنقولوا كرواسونت بوحدها راه اكبر او يساوي، صافي، حيت كنقولوا décroissante بوحدها راه اصغر او يساوي. اما حيت كيكون عندنا strictement croissante strictement décroissante كيكون قطعا اكبر قطعا اصغر قطعا. C'est simplement. Alors نتمنى لكم حظ موفق، نتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله، نديرو كيفاش اننا كيقول لك montrer que ان un اكبر من واحد لا un اصغر من واحد، كنخدمو par la récurrence. هادشي راه شفتوه في ال logique، الدرس ديال ال logique par la récurrence. Alors نتلاقاو في cours جديد ان شاء الله، نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.